عسلامة ومرحبا بكم. كالعادة عاودناكم مرة مسابقات تاع مالتاك. اليوم باش نحكي لكم على machine à café, la marque Caffitaly, marque produit fini italien, garantie un an, en promotion. كانت 300 دينار ولكن 250 دينار هكا هاو، ومعاها 40 capsules gratuites. Bien sûr عندنا plusieurs goûts. ال machine à café نتاعنا عندنا في الروج وعندنا en blanc. السوم 259 دينار هكا هاو، وهي سوم خفيف ما يحتاج، ومعاها 40 capsules gratuites. ال machine à café نتاعنا موجودة، la référence اسمها لونا S 32. ال réservoir d'eau نتاعها يهز لتر ماء. Machine smart, détecte les capsules avec ال code à barres نتاعها. Il suffit تهز انت هكا، تختار bien sûr شنو هو ال goût اللي حاجتك انت، moyenne, courte ولا longue. ال pack هذا يهز 18 capsules. كما قلت لكم ال machine smart, détecte les capsules avec code à barres. عندنا plusieurs goûts في les capsules نتاعنا. Les capsules disponibles عندنا كرايبي، وعندنا البرازيلي، وعندنا كابي رويال، وعندنا لانتونسي، وعندنا سوبريمو، وعندنا ديليسيوزو، الموكاتشينو والكابوتشينو. نرجع نقول لكم عندنا plusieurs goûts. قاعدين نوريو فيكم في ال machine à café قاعدة تعصر في القهوة. احنا déjà عاملين dégustation في مايتيك الشرقية، نجم تتفضلوا تجي تفرح بكم مادموزيل موني، موجودين حتى لنهار السبت. ذوقوكم القهوة نتاعنا sur le champ. كيما قلت لكم عندنا plusieurs goûts، موجودة كرايبي، برازيلي، كابي رويال، عندنا سوبريمو، لانتونسو، ديليسيوزو، الكاموكاتشينو والكابوتشينو. كيما قلت لكم ال machine à café نتاعنا تربحوا معاها 40 capsules gratuites، سوم 259 دينار اكا en promotion من كان 300 دينار. نرجع نقول كالعادة بارتاجيو ال publication نتاعنا على ال page انستغرام en story، وتاجيو 5 من صحابكم، واللي يحب يربح لازم يعاود يبارتاجي ال publication هذه برشا مرات مش مرة واحدة، ويتاجي 5 من صحابه en story على الانستغرام. ان شاء الله مربحين. لونا S 32 اللي intéressé ويحب يشوف ال référence هذيا، لونا S 32 سومها 259 دينار هكا، موجودة في الغوج وفي ال blanc. Disponible في les points de vente نتاعنا الكل. Dégustation موجودة في مايتيك الشرقية، وهذه ال cadeau bien sûr باش يكون للربح. ال tirage au sort نتاعنا نهار السبت، اللي عاود يحب يربح ال machine à café يبارتاجي ال publication هذه en story على الانستغرام ويتاجي 5 من صحابه en commentaire. مرحبا، ان شاء الله مربحين.